السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذه المنطقة، هذه منطقة أوزود اللي كتواجد في النواحي ديال مدينة مراكش. شوفوا العنب، تبارك الله، شوفوا كيفاش داير، سبحان الله العظيم. هذه هي الشجرة ديالو. شوفوا هنايا تبارك الله، شوفوا الخضوره. هنايا هادي نورت الشمس. الزريعه تبارك الله. هادي واقيلا القرعة، شفتوها يلاه بدات كدير ديك الورده ديالها. هادي الذرة، هادي هي الذرة. هنايا كاين الواد الشلال، غادي نقطع. ها هو الماء من جاي. اي شوف يا طيحين. شوفوا تبارك الله الماء نقي. هاي وحدة أخرى ولا الشمس. ماما يوقف موريني. شوفوا الماء كيفاش داير، سبحان الله. هذا الماء هذا جاي من العيون، يعني خارج من الجبال بحال الشلال، سبحان الله. السلام عليكم لاله. وعليكم السلام. دايرة لاباس عليك؟ بخير هانيه؟ لاباس الحمد لله. كتصايبي المسمن ياك؟ تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. امين. كديري عجينه عاديه؟ عادية، واه. ندير spécial، ندير فرينة مرة، ندير ديال القماح مرة، الفرصة نقص فيها. مزيان. وهذا شنو هو كطيبوا فوق منه؟ هذه هي ديال الطين. القلة ديال الطين. ما شاء الله، هادشي زوين هادشي. اول مرة كنشوف انا المسمن كيطيب على القلة ديال الطين. تاع الأوزود ياك؟ آه، ديال اوزود. ديال الأوزود. تبارك الله عليك لاله، الله يعطيك الصحه. آمين، بارك الله فيك. كديروا فيها العافية لداخل ياك؟ اه، نديرو العافية لداخل وتنقصو في العافية. هو المسمن ديالو تينشف، واخا ديري له حتى يطرو ديال الزيت ما غيضرك ما والو. تبارك الله، ما شاء الله، كلشي زوين عندكم هنايا، لا الماكلة ولا كلشي. شفتوا كيفاش كيطيب المسمن؟ كيطيب فوق من القلة ديال الطين كما كتشوفوا. هادشي راه اول مرة كنشوفو انايا. العافيه، شفتوا العافية كيديروها لداخل. ها هو المسمن، تبارك الله قداش. تخلوا لي وحده.